السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا أحبائنا في قناتكم مبليني. بعد ما بعثتوا لنا plusieurs messages demandيتوا لنا les clic-clac، خاصة le modèle Smart، نحن دائما في خدمتكم. قبل ما نشرح لكم ال modèle Smart، نذكركم احبائنا احنا متواجدين بالقليعه، ولاية تيبازا، ونديروا خدمة النقل والتركيب فيما يخص الاثاث في معظم ولايات الوطن. ورقم الهاتف تاعنا 0662 29 96 58. على بركة الله احبائنا نشرح لكم le modèle Smart في les clic-clac، داخل فيما يسمى الاثاث الذكي، وجبنا لكم une très belle couleur، c'est le bleu roi. ان شاء الله تنال اعجابكم. احبائنا هذا الصالون اللي بالكم من النظرة الاولى انه صالون عادي فيه 3 places، صالون عادي 3 places، فيه double accoudoir bien sûr، والمقاييس تاعو من الجهة اليمنى الى الجهة اليسرى فيه 2 متر 20. مخدوم الخدمة تاعو الاغلبية بالحديد، la densité تاع l'acier تاعو لو تاعو بال D30، et bien sûr la couleur هذيك حاجة جد مهمه، عندكم اختيار بالنسبة les couleurs. هذا الصالون بالكم صالون عادي Smart فيه plusieurs positions. احبائنا دوكم بالوضعيه الاولى كما راكم تشوفوا صالون عادي 3 places. deuxième position احبائنا، هذا le dos تاعو تcliquiو هكذا يهبط complet، يولي لكم هنايا lit une place et demie، المقاييس تاعو 125 par 190. هذه الوضعية رقم 2. نروحوا لل troisième position احبائنا، la position inclinée، نطلعوا شوية هكا. voilà la position inclinée، تحب تكون connecté تشوف تلفزيون ولا كاش ماتش ولا une série، تشوف هكذا très à l'aise متكي. ال position رقم 4 احبائنا، نعاودو نطلعوا لكم هذا le dos يولي position تاعو عادي، نجبدوه من تحت. هكذا احبائنا تكون مكسر تكسر رجليك très à l'aise. ال position رقم 5 احبائنا كيما راكم تلاحظوا، تحبوا la même position ترجعوها inclinée نقدروا، ولا اون تحبوه le clic-clac Smart، الاسم تاعو Smart، يكون sur deux places، voilà يكون sur une place. المقاييس تاعو 1.60 par 1.90. تخيلوا احبائنا ال matelas وحدها برك راه يدير اكثر من 2 ملايين. هذا صالون في plusieurs positions وتربحوا ال matelas معاه، السعر تاعو 5 ملايين و200، واصل عندكم حتى للدار مع شهادة الضمان شركة موريسكا تاع une année. نرجعوا للوضعيه الاولى. voilà احبائنا يرجع لكم صالون عادي de 3 places. احبائنا احنا دائما مبنيني نشجعوا ما يسمى الاثاث الذكي. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم نال اعجابكم بالنسبة le modèle clic-clac، اسم ال modèle Smart 5 ملايين و200، واصل عندكم حتى للدار. احبائنا فضلا منكم يصير اشتركونا في القناة، وعندنا ان شاء الله فيديو اخر. سلام.